رتاق تباقم طاح طاح صحا عيدكم. I'm back, baby. Okay, boys, here we go. يكون يصرى مشكل بين الام تاعك والزوجة، كيفاش راح تكون ردة الفعل تاعك؟ كيفاش زعما نسلك ما بيناتهم ونقول لهم لاخاطش كاينين الشواطين وكاع، كاين الانس كيف يقولوا لها نسيتها والجن. ايه انت يا ما يتضربوا تحصل في الجنون. انا بك نسلك برك ما بينات، مع من نوقف، مع المراة تاعي ولا ودي مع يما في الزوج، نسلك ما بيناتهم، هو نسلك برك. سبابكم انتم ودي غير الخلاط برك، ديروا على الشعب وتسمعوا كيما نقول لك ودي غير للناس وفلانه وفلان ومرت فلان، لا غالب. نفترضوا انت مع الاول قلت ان تقعدهم وتهدر معاهم. واش راك حتهدر معاهم؟ نفترضوا انه هاي لك الام تاعك والزوجة، اعطيهم خيطه. بصح انا اختي célibataire، انا نسلك. ايه نسلك، لا مع يما ودي لا مع كون المراة تاعي، نسلك ودي ما بيناتهم. غلطتش معاك 100%، غلطت معاك نقولوا 40% كي دخلت لك ل 18. oui نستعرف باللي غلط، وانا انسان راجل ما نحشمش نقول غلط، mais بصح ما غلطتش معاك 100%. فالفيردي تلعب deux؟ لا شيخ انا نبغي الوسط منا شكون يلعب deux؟ انا ناقصين خاطر جاي تجلس كورتوا تدخل gardien، كنتش معايا الحس، انا ندبر راسي. بيريز راه من الفوق، كاش اللي يجيب لي انا ندبر راسي. جماعة من دخل تريكو. ايوا الخطة كيف هذه خطه؟ حنا نلعبوا بخطه يجروا صاي مهارات فردية اللي مركا وتحدي لي انا ندبر راسي. deuxième تاع مدربين هي لا خسرنا كوش غادي نتحملها انا. هيا دخلوا، هيا لعبوا كيما تعرفوا صاي، واللي يخرج من الوسط يطلع الفوق. نمشي في امان ربي خارج من الدار، اعوذ بالله اعوذ بالله. شنو هي الحاجة اللي درتها، حاجة bizarre درتها غير كي كنت منرفي وكنت مقلق؟ صوتيت من البالكون خطره، كنت مقلق بزاف. واش درت؟ صوتيت من البالكون. كي كنت مقلق كسرت التليفون، عشيت بلا تليفون. عشيت بلا تليفون خير ما تدخل في وليدي نضرب وليدي ولا ندير كاش عفسه لوليدي. ضربت المراة بزليف، ضربت المراة بزليف. هذه هي الحاجة اللي بقات في راسي. ندخل في غيبوبة. قلبت الطابله بها بلا عشاء des fois bien sûr. والله ماشي كول هدايا. كسرت فريجيدار لحتها. وحدي صغيرة، فريجيدار صغيرة، كنت مقلق. حاجة اللي درتها كي كنت مقلق، تحب صراحة يا اخو، تحبوا صراحة والله كليت رمضان نكذب عليك. القلق ما تقلقت ما كاش، بصح من بعد عاود خلفتو هذاك النهار، تقلقت بصح ما كليتش عند كاروبا. معكم المهنة بلومبي، البحر أمامنا ونحن السخانة. لا حول ولا قوة إلا بالله. ال sujet متناول ما كاش من المتناول، ما ال sujet كان vrai واعر وما فهمناش. انا دخلت شفت ال sujet كيما نكذبش عليك، الفقوسه حكمتني، الخباطه بدا واش هذا ما فهمتش انا. دوكا وثائق غير مفهومه، اسئلة غير مفهومه، صعوبة في اختيار الموضوع. شو شنو هذا، لومبا ولا بومبا ولا انفجار قنبلة؟ والله ما فهمنا كاع، اقسم بالله فهمتش انا هذا ال sujet. فهمت انا شغل هكا كنت دمروا فينا، كنت داير امل شوية في ال physique، انا عام complet نقرا من الاوت ما حباش حق ال sujet فشات، اقسم بالله غير عام complet. ها من الناس كاع انا تعرفني باللي نقرا قاعد بينو. الموضوع الثاني هو اللي واعر واللي خيرته ودرت اللي قبليك، شغل قال لي خير موضوع ثاني، تسمى رحنا كاع في الهوا سوا. ولا غير نوكل عليه ربي، واللي يدير sujet ثاني نوكل عليه ربي، وماشي عقلية كاع. Normalement physique نهار تيالي يسهلوا لنا، اللي موش خادم كذا au moins يخدم، ماشي هكا ماشي هكا ماشي هكا، والله ما هكا كاع. جيت نقول message ليما، ما جبتوش نبقى نعاود في الباك حتى نجيبو. يما يما هذا ال sujet vrai ما يديرهاش بيناتنا، وتي يما ونحبك نموت عليك، هذا grande dédicace ليك. وبالعاني داروها هذه، بالعاني بالشغل يديروا لنا مشاكل، دير لنا مشاكل في الدار. ضحكيش ماشي ما تضحكي ما تضحكيش. ويو. وش هي ماكلتك المفضلة عالية؟ نحب ناكل رزق ولاد خويا وعرق العمال اللي معايا. الله يبارك، من نهار اللي سيت هاد التجربة هذه ريحت زين، الله يبارك، حسيت بظهري ريح ومفاصل تاعي ثاني ريحوا، ومع البرود هذا تاع ال climatiseur ثاني بزاف. واش نعطيك؟ les gouttes ولا ريفو ولا فاليوم ولا السارو ولا هادو يسكروا بهم. هادو ما كانش الحاجة. لا ما كانش، فهمني وش السبب. ما كانش، هم ناقصين هادو. يسكروا بهم. يسكروا بهم. ايه يسكروا بهم les jeunes. Les jeunes ايه. مال عليها حبستوهم. ما نجيبوهمش ما نخدموهمش هادو مرة. هي ما تخدموهمش بهم، عادوا يسكروا بهم les jeunes. هي les gouttes يخي قطرات. هي ولا والريفو فاليوم cachet. هي ايه والصاروخ والحمراء هذيك اللي يقولوا لها زروديه والشيكولا. ها والبربوشه وليريكا ها ولوزينا وكنا نعرفها. هذو كل ما نخدموهمش حنا. ولاو يسكروا بهم وحبستوهم. ايه وانا يا وين نلقاهم؟ يا اخي قالوا لي les gouttes calmants يتكالماو بهم. سيدي حوسي سيدي، كاينه pharmacie من هنا. فارماسيانات كل رحت ليهم وقالوا لي كيما قلت لي انت. إيه؟ قالوا لي كي عادوا يسكروا بهم les jeunes ما نجيبوهمش. صافي انا نقعد هكذا. وفوتكا وين نلقاها؟ قازوز فرنسا. قازوز فرنسا. فوتكا نلقاها في la Chaumière. تلقاها من هي مور البحر ان شاء الله. وين من وراء البحر؟ هاي كاينه في la Chaumière وشني وراء البحر؟ سوق ثنينه. باستيس. ولا غير باستيس في la Chaumière ولا la zone. ايه الويسكي الريكار ديفان البيره كل نلقاه. هاني نسكر انايا. على بالي. من الدمار وليت نسكر، واش من الدمار؟ ما عندكش les gouttes؟ ما عنديش. وقتها تجيبوهم؟ ما نجيبوهمش. تجيبوهمش مرة؟ نجيبوهمش. هيا بس هذاك بلادون. بلادون نتاع الراس. هذاك ثاني يقولوا يسكروا به بلادون. هيا مالا بقى على خير. هيا بسلامة. باي باي بسلامة. هيا. صح. Bonne nuit. Merci bonne nuit. هيا. عمري عمري والله غير توحشتك بزاف، وان شاء الله قبل ما نموت نتلاقى بيك. عمري عمري والله ما غلطت معاك، انتي غلطتي معايا يا عمري، نبغيك بزاف وراس يما اللي غايب في القبار، والله غير توحشتك بزاف، خليني نشوفك ويا العمر ويا الكبده. والله غير نبغيك عمري، انتي راحتي عليا وخدعتيني، والله خسارة عليك، راني اللي بالي مار وخدام وعندي شهرية، والله غير نبغيك يا عمري، والله ما نسمح فيك، خليتيني نتعذب وراس والدي راه في القبر، والله ما نسمح لك. شنو هدايا؟ ريحه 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 نواضر. نخاطروا بش شنو هذه؟ نخاطروا بش حبيت نواضر. شنو هذا؟ قسما بالله وتقول نعطيها لك من عندي. سموها هذا اللوطو امال. ها سموها امال. هاك. ولا وشته؟ لا روراوة صح. تخسر كل شيء صغير صح. سيدني الرامين. روراوة. لا قلت لك اقسم بالله غير تديها وتقولها نيشان ميمتي لا تديها بصحتك. صباح تلاقوا في l'Amérique. انت واش طاقتك دروك؟ حبس. يا ابي يا ابي يا ابي فيها صيا يا ابي. راوراوة صح سهلتها عليك. راوراوة راوراوة راوراوة. لا.